مرحبا، الله يعطيكم العافية جميعا. رح أحكي عن موضوع التمثيل. دائما نحن عم نطرح بنقاشاتنا بشكل أو بآخر على وسائل التواصل الاجتماعي وبالفضاء السياسي بسوريا على موضوع التمثيل، مين بيمثل ومين ما بيمثل. الآن مثلا في ناس عم يعملوا جالية بهاي الدولة أو هاي الدولة، بدول أوروبا، فبتطلع ناس تاني بتقول مين انتو، مين اللي سمحكوا، نحن ما بتمثلونا. إذن موضوع التمثيل كتير قضية مهمة وحساسة. حكيت أنا بفيديوهات سابقة عن موضوع كيف النظام رسخ عقلية الإقطاعي، عقلية الفرد، لم يرسخ عقلية الجماعة، عقلية المؤسسات. هاي لا كانت عندنا المشكلة. نحن ورثنا من خلال الفترة السابقة انقلاب حزب البعث، اللي انقلاب العسكر، خلينا نكون دقيقين، انقلاب العسكر ب 63. ورثنا حالة من المجتمع يعتمد على الإقطاع. لم تكن الصناعة بوقتها قادرة تفرز طبقة سياسية تعبر عنها، ويصير في عندي أنا إيديولوجيات، أحزاب بناء على برامج سياسية. كان كله عم يطلع بناء على شخصه. بتذكر الله يرحمه أبوه لصديقنا عمر إدلبي، شيخ خريج أزهر، أما أسأله ليش بدك تنتخب، مين بدك تنتخب؟ قال لي بدي انتخب منصور قتاسي. قلت له بس هذا شيوعي، يعني كيف بدك تنتخبه أنت شيخ خريج أزهر؟ قال لي أنا بدي انتخب بناء على برنامج سياسي، أنا شخص عندي جمهوري، فبدي الناس تعرف إنه لازم ننتخب بناء على برنامج سياسي وليس بناء على شكل الشخص. هو عم يضحك لي مثل لافاشكيري. فأنا كانت وقتها نحكي هذا بال 2002 تقريبا، 2003، يعني هي بهالدور هذا. ف انا بوقتها تفتح ذهني انه لا، في شيء اسمه برنامج سياسي، ما بدي انتخب هذا لانه هذا من بيت دروبي، ولا هذا سني، ولا هذا علوي، ولا هذا الشيخ كان الشيخ عصام المصري بوقتها والعالم كلها تحبه. بعدين اكتشفنا انه شبيح للسلطة. اذا البرنامج السياسي هو الاساس بعملية الانتخاب. طيب نحن ما عندنا انتخابات حاليا، ما عم يصير انتخابات، ما أنا قادرين نعمل انتخابات الآن في ظل هاي الظروف، خصوصا كانت ظروف الثورة والآن ظروف النصر ولسه ما ترتبت الدولة مزبوط. نحن موجود عنا أحزاب من ما قبل الثورة، أحزاب معارضة قضت سنوات طويلة بسجون حافظ أسد وسجون بشار الأسد ودفعت أثمان غالية. وموجود عنا أحزاب تشكلت أثناء الثورة، من رحم الثورة طلعت، وتشكلت أحزاب بعد الانتصار، مجموعة تجمعات كانت موجودة أثناء الثورة وتحولت لأحزاب وعندها برامج. طب أنا ليش لا أرجع عيد الدوران العجلي من أول جديد؟ أروح على هاي الأفراد، رد لهم تعال يلا نلتقي نحن كأفراد نتحاور لنعمل تجمع. ما حد فينه يعمل أي تجمع يمثل التنوعات السورية. ما عم بحكي أنا عن تنوعات مكونات علوي وسني وشيعي ومسيحي ومدري إيش ودرزي او قومي او عروبي او كردي او تركماني. ما عم بحكي انا ما عم بحكي عن مكونات ما قبل الوطنيه، انا عم بحكي عن المكونات السياسيه، الافكار السياسيه والايديولوجيات. فكتير مهم انه نحن نشجع على التجمعات حتى لو كانت هاي الاحزاب صغيره، لانه هي اللي بتراكم، بدل ما انا ارجع لعقلية الفرد والإقطاعي الزعيم اللي كل نهار بنط من محل لمحل، مثل ما شفنا خلال الفترة الماضية طويلة من الثورة بالتجمعات. بتلاقوا هالشخص موجود بهذا التجمع بنط على تجمع تاني، بنط على تجمع ثالث وهيك. فتجاربنا قبل الثورة كانت من خلال شيء اسمه التجمع الوطني الديمقراطي، هو مجموعة من الأحزاب السورية اللي كانت معارضة لحافظ الأسد وثم بشار الأسد، ودفعت أثمان غالي. فيما بعد طرحت فكرة انه نحن المستقلين، في اشخاص كانوا مستقلين، نحن ما لنا وجود ضمن هاي التشكيلة الحزبية. فاجى اعلان دمشق لا يكون شكل جديد من اشكال التنظيم السياسي، التعاون والتحالفات، لانه صرنا بدنا نجيب مستقلين مشان المستقلين يكونوا ضمن، يكونوا نحن ما عندنا احزاب كتير، ما عندنا احزاب مترسخة بالمجتمع. فصار عندنا انا بسوريا الإعلان دمشق اللي هو جاب مستقلين. هلأ نقطة اللي حاول الإعلان يعملها إنه نجيب مستقلين ويمثل هذول المستقلين، كانت نفس نقطة ضعفه، إنه هذول المستقلين تشظوا يعني كانت تجربة جديدة بالنسبة لنا.
غير التجارب التقليدية بعلم السياسي، إنه الأشخاص بيجتمعوا ضمن تجمعات بناء على برنامج سياسي. بالثورة أيضا ما كان في عنا إمكانية لنشكل تجمعات، بدأنا بتنسيقيات. التنسيقية نفسها تحوي متعددين الأفكار ومتعددين الإيديولوجيات. التنسيقية نفسها انقسمت، صارت تنسيقية أول الشارع وتنسيقية نص الشارع وتنسيقية آخر الشارع. تمت نزعة الفرد الأنانية موجودة عم تطغى على العمل. ما قدرنا نجمع الناس على برنامج سياسي، وبنفس الوقت النظام اشتغل على هذا الموضوع. وكوادر التنسيقيات، أنا طلعت على دراسة انعملت إنه كوادر التنسيقيات الأولى والثانية والثالثة خلال أول سنة من الثورة إما تصفوا قتلا واغتيالا، أو تصفوا بالسجون، اعتقلوا تصفوا السجون، أو تهجروا برا البلد. فوصلت بالنتيجة شباب ما عندهم خبرة بالعمل السياسي، ما عندهم خبرة بالعمل، وسقطنا بفخ اللي نصبنا اياه النظام، فخ عسكرة وحرب المدن اللي دمر سوريا. يعني استخدموا مشان يدمر سوريا. نحن كنا عم نحكي عن طريقة عمل تاني، وبإشراف ضباط محترفين، بإشراف ضباط الجيش، والجيش يعني الناس اللي انشقت عن الجيش. النظام دفشنا باتجاه عمل تاني، ووقعنا بالفخ، فخ العسكرة وحرب المدن وفخ الطائفيين. أنا طلعت على القاهرة بال 2012. كان في عدة محاولات لتشكيل تمثيل للسوريين. بدأنا، كان في خيمة لدعم الثورة السورية موجودة، بدعم من خيمة مصرية لدعم الثورة السورية موجودة وسط ميدان التحرير. عاملين أحزاب ناصرية مصرية لدعم الثورة السورية بالتعاون مع أحزاب ناصرية سورية وأحزاب يسارية. وكان في خيمة الثورة السورية اللي عملها صديقي وحبيب قلبي أبو رامز معتز شقلاب، اللي كانت موجودة عند الجامعة العربية. الآن كان هناك الأستاذ نجاتي طيارة، الله يطول بعمره ويشفيه ويعافيه، وكان الأستاذ منصور أتاسي الله يرحمه. هون بدأت التفكير بكيف ممكن نجمع السوريين ونعمل نشاط نجمعهم لنعمل تمثيل بشكل أو بآخر. بفيديو تاني رح أحكي بتفاصيل أكثر وننطلق لقصص وتمثيل، يعني قصص اللي شلون صارت المحاولات والإيجابيات والسلبيات اللي صارت. شكرا لكم، شكرا لمتابعتكم.